لما يبقى فايض عندك شويه رواق كده من العيد الكبير، يبقى لازم تعملي بقى الاختراع الجامد ده. شويه فطير كده باللبن والسكر، حاجه سهله وبسيطه، حلويات كده على السريع. بصي، حاجه كده روعه وسهله وبسيطه وما خدتش معانا اي وقت. ايه رايك بقى؟ شايفين شكلها عامل ازاي؟ وطعمها في منتهى الجمال ومكوناتها كلها سهله. خلاص، عندك بقى شويه رواق كده، قومي تعالي مع بعض نعملهم سوا. تعالي نشوف مع بعض عملنا ايه. معانا هنا نص كيلو من اللبن، هننزل عليهم بثلاث قطع من الزبدة، وهننزل بخمس معالق من السكر. خلاص، هتبدأي تقلبيهم كده لغاية ما الزبدة والسكر يسيحوا. خلاص اهي ابتدوا يسيحوا معانا على النار. هننقلهم بقى هنا في حاجة كبيرة. خلاص، وهنبدأ نجيب بقى الكام رقاية اللي فايضين عندنا بقى من العيد الكبير اللي احنا مش عارفين هنعمل فيهم ايه. هتبدأي بقى كده تسقي الرقاق باللبن والزبدة مع بعض والسكر. وهنا جايبين الصينيه بتاعتنا ودهنينها قطعه من الزبده كده من تحت مع معلقه سمنه صغيره. خلاص، وهنبدا نرص مع بعض معانا الرقاق بتاعنا. خلاص، انا هنا دهنه الصينيه من تحت. بصي، ما فيش حاجه بقى يعني صعبه في الموضوع. خلاص، الكام رقايه اللي عندك اللي انت مش عارفه هتعملي فيهم ايه، قومي اعملي بقى اللي انا اللي انا بعمله ده، وهتطلع معاكي كده حاجه سهله وبسيطه جدا. حلويات سريعه. خلاص، خلصنا هنا الصينيه بتاعتنا، رصينا الكام رقايه اللي عندنا. هنحطها على الوش كده كده قطعه زبده، هنبدا ان ايه، نحطها على الوش. خلاص، اللبن اللي فايض ده انا سقت كده بالمعلقه كام واحده كده عشان تبقى ايه، طريه معايا من جوه، هتبقى مقرمشه كده من بره وطريه. خلاص، انا هسويها هنا على عين البوتاجاز من فوق. خلاص، هحطها هنا على عين البوتاجاز على نار هاديه، وهقلبها معاكم وهوريها لكم. خلاص، هي هنا كده على النار، ايدك فيها. خلاص، بسم الله، هقلبها كده معاكي. ايه رايك بقى في شكلها؟ بصي، تبقي واقفه كده ومخليه بالك منها. هننقلها بقى، هننزل الصينيه سمنه وهنرجعها تاني على النار، تاخد بقى الوش التاني. بسم الله. كملي بقى معايا الفيديو للنهايه، ويا ريت لو عجبك ما تستخسروش فيا اللايك. هنا خلاص خلصناها. بص بقى، ما خدتش معانا اي وقت، سهله وبسيطه، ما خدتش معايا بالظبط 10 دقايق على النار بجد بدون مبالغه. لو عجبك بقى معايا الفيديو، يا ريت يا قمر ولو انت جديده معايا تشتركي معايا في القناه، واستنوني حبايبي في فيديو جديد، والسلام عليكم.